السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا خير خلق الله، السلام عليك يا صفي الله، السلام عليك يا محمد بن عبد الله خاتم النبيين، السلام عليك يا أمير المؤمنين علي بن أبي طالب وصي رسول الله، السلام عليك يا فاطمة سيدة نساء العالمين، السلام عليكما يا سبطي نبي الرحمة وسيدي شباب أهل الجنة، السلام عليك يا علي بن الحسين سيد العابدين وقرة عين الناظرين، السلام عليك يا محمد بن علي باقر العلم بعد النبي، السلام عليك يا جعفر بن محمد الصادق البار الأمين، السلام عليك يا موسى بن جعفر الطاهر الطهر، السلام عليك يا علي بن موسى الرضا المرتضى، السلام عليك يا محمد بن علي التقي، السلام عليك يا علي بن محمد النقي الناصح الأمين، السلام عليك يا حسن بن علي، السلام على الوصي من بعده. اللهم صل على نورك وسراجك وولي وليك ووصي وصيك وحجتك على خلقك، السلام عليك يا أم المؤمنين، السلام عليك يا زوجة سيد المرسلين، السلام عليك يا أم فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين، السلام عليك يا أول المؤمنات، السلام عليك يا من أنفقت مالها في نصرة سيد الأنبياء ونصرته ما استطاعت ودافعت عنه الأعداء، السلام عليك يا من سلم عليها جبرائيل وبلغها السلام من الله الجليل، فهنيئا لك بما أولاك الله من فضل، والسلام عليك ورحمة الله وبركاته، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل وسلم على محمد وآل محمد. اللهم صل وسلم على محمد وآل محمد. أزور سيدي ومولاي أبي طالب صالة مني ونيابة عن والداي والمؤمنين والمؤمنات ومن قلدنا الدعاء والزيارة، السلام عليك يا سيد البطحاء وابن رئيسها، السلام عليك يا وارث الكعبة بعد تأسيسها، السلام عليك يا كافل الرسول وناصره، السلام عليك يا عم المصطفى وأبا المرتضى، السلام عليك يا بيضة البلد، السلام عليك أيها الذاب عن الدين والباذل نفسه في نصرة سيد المرسلين، السلام عليك وعلى ولدك علي أمير المؤمنين ورحمة الله وبركاته، صلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل وسلم على محمد وآل محمد. اللهم صل وسلم على محمد وآل محمد. اللهم صل وسلم على محمد وآل محمد. محمد وآل محمد. نور سيدي ومولاي عبد المطلب أصالة مني ونيابة عن والداي وعن المؤمنين والمؤمنات ومن قلدنا الدعاء والزيارة، السلام عليك يا سيد الكعبة والبطحاء، السلام عليك يا صاحب المهابة والبهاء، السلام عليك يا معدن الكرم وأصل السخاء، السلام عليك يا أول من قال بالبداء،
السلام عليك يا من يحشر في سيماء الأنبياء. السلام عليك يا معروفا في الأرض والسماء. السلام عليك يا من ناداه هاتف الغيب بأكرم نداء. السلام عليك يا ابن إبراهيم الخليل. السلام عليك يا وارث الذبيح إسماعيل. السلام عليك يا من آلك الله بدعائه أصحاب الفيل وجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل. السلام عليك يا ساقي الحجيج وحافر زمزم. السلام عليك يا من طاف حول الكعبة وجعل 7 أشواط. السلام عليك يا نور الحرم وابن هاشم. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل وسلم على محمد وآل محمد. اللهم صل وسلم على محمد وآل محمد. اللهم صل وسلم على محمد وآل محمد. محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليك يا وارث آدم صفوة الله. السلام عليك يا وارث نوح نبي الله. السلام عليك يا وارث إبراهيم خليل الله. السلام عليك يا